اهلا بالجميع ومرحبا. درسنا اليوم ان شاء الله راح يكون درس ثاني من سلسله تعليم السياقه للمبتدئين، وراح يكون خاص بالدواسات، دواسات الارجل. اول شيء نبدا به هو تعريف بالدواسات وعمل كل دواسه منهم، وبعدها راح نروحوا وضعيه الارجل مع الدواسات، ثم راح نعطوكم تطبيق عملي للعمل تاع الدواسات. اول شيء عندنا هي دواسه السرعه او دواسه الاكسليراتور. هذه تضغط عليها راح تزيد من سرعه تاع السياره تاعك، يعني مبينه في الاسم تاعها. ثاني دواسه هي دواسه الفرامل او دواسه الفرا، مبينه من الاسم تاعها كيما الاولى، يعني تضغط عليها راح تفرمل السياره او تخفض من السرعه تاعها. وثالث دواسه هي دواسه لومبرياج. بالنسبه لدواسه لومبرياج كي تضغط عليها راح تفصل ما بين المحرك وعلبه السرعات، وهذيك علاه باش انت كسائق تقدر تبدل في غيار السرعه، مثلا من غيار السرعه الاول تروح لغيار السرعه الثاني، او كما نقولوا من العاميه من البريمير للدوزيام. هذا عمل لومبرياج الاساسي، ومن بعد ان شاء الله راح نطرقوا عليه بالتفصيل. بالنسبه للدواسات عندنا وضعيه الارجل معه. الرجل اليمنى تعمل مع الاكسليراتور وتعمل مع الفرامل. اما بالنسبه لدواسه لومبرياج او دواسه كلاتش كما يسموها بالانجليزيه، خوتنا اللي ما يعرفوش اللغه الفرنسيه، بالنسبه لدواسه لومبرياج هذه نتعاملوا معها بالرجل اليسرى فقط. والسبب علاه لانه في احيان كثيره تكون تخفض من السرعه بالفرامل، وبعدها السياره تلحق سرعه معينه كنت تخفض اكثر منها رايح الموتور يطفى، يعني ما يحملش يطفى لك الموتور. في الحاله دي واحنا نخفضوا من السرعه نزيدوا معها اللومبرياج على باش نفصلوا ما بين المحرك وعلبه السرعات باش الموتور ما يطفاش. هذا عمل ثانوي اللومبرياج كما قلنا في الاول. العمل الاساسي نتاعو هو باش تبدل ما بين غيارات السرعه، يعني تفصل ما بين المحرك وعلبه السرعات باش تبدل غيار السرعه، وبعدك ترفع رجلك على اللومبرياج يعاودوا يتلصقوا مع بعض. هذه بالنسبه للتخفيض رايح نديروا عليها درس وحده خاص، وقت تحكم الفرا وحده ووقت تحكم الفرا مع اللومبرياج. بالنسبه لعمل الدواسات ملاحظه مهمه برك، اليوم راح نتحدث لكم على الدواسات، يعني درسنا ماهوش خاص بعلبة تغيير سرعات او الفولون او حاجة اخرى، هذوك راح يكونوا دروس خاصة. اليوم ركزوا معايا في الدواسات وراح نجيهم بالترتيب ان شاء الله. اول دواسة عندنا هي دواسة لومبرياج. كما قلنا العمل تاعها الاساسي هو باش تبدل في غيارات السرعة. في الحالة دي غيار السرعة راه محايد، نحكم لومبرياج ندير غيار السرعة الاول. بالنسبة لعمل لومبرياج في الحالة دي ما دامني حاكم لومبرياج معناها راني عازل ما بين المحرك وعلبة سرعات او لابوات دو فيتاس. بالمناسبة علبة سرعات هي اللي تنقل الحركة للعجلات للرواد كما نقولوا. كي نبدا نرفع في رجلي على لومبرياج تبدا المحرك وعلبة سرعات يقربوا لبعض. في حالة يبداو في الالتماس راح تنقل الحركة من المحرك لعلبة السرعات. في الحالة دي سيارتي تحركت. كي نحب نوقفها بالفرامل، لكن نحكم اللومبرياج هو الاول وبعدها نزيد الفرامل باش تتوقف السياره. نعاود نرجع علبه السرعات الوضعيه المحايده كما قلنا من الدخول، هذه جايه درس وحدها. ما دام دوك علبه سرعات محايده نقدر نرفع رجلي على لومبرياج. عاودكم شرح خفيف باش تفهموني برك او نشرح واش درت. لومبرياج كي حكمناه فصلنا ما بين علبه السرعات وما بين المحرك باش نقدروا نفوتوا غيار السرعه الاول اللي هو البريمير. كي فوتناه واش درت؟ بديت نرفع في رجلي على لومبرياج. هذيك العمليه نفسها هي اللي تقرب ما بين، يعني كل ما نرفع رجلي يزيد يقرب المحرك لعلبه سرعات حتى يلتمسوا مع بعض. النقطه اللي يلتمسوا فيها مع بعض هذيك يسموها نقطه الوصل او البوان دو باتيناج. وفي الدرس الجاي ان شاء الله راح يكون خاص بالاقلاع بالسياره، راح نشرحوها بالتفصيل. اليوم ما تدوخوش روحكم بها. كما قلنا في حالة التمسوا مع بعض تبدا الحركة تنقل من المحرك لعلبة السرعات ومنها للرواد تاع السيارة. كما لاحظتوا سيارتي بدات تتحرك. هذا بالنسبة للومبرياج. وبالنسبة لدواسة الفرامل او الفرا كي حبيت نوقف السيارة بعدها حكمت لومبرياج كامل، والسبب علاه باش نعزل المحرك على علبة السرعات، لاني لو كان نفريني او نخفض من السرعة ونكون طالب لومبرياج في الحالة دي واش يصرى؟ علبة سرعات رايحة تخفض من السرعة
وتحكم الموتور معها هو اللي يسبب انطفاء المحرك. جاي درس وحده ما تدوخش روحك. بالنسبه للفرامل واضحه، يعني حكمت الفرامل توقفت السياره. وبالنسبه لدواسه السرعه او دواسه الاكسليراتور هذيك واضحه، يعني كل ما تاكسليري راح تزيد السرعه نتاعك، وهذيك ان شاء الله راح يكون يعني العمل تاعها اوضح كي نكونوا في درس خاص بتغيير السرعات، يعني في اللوفيت فيتاس.